صحيح والله، عملنا اللي علينا اليوم معناها باش نمركوا معناها trois buts، ما سهلش ربي. اهم حاجة معناها تكمل معناها ال phase معناها هذه بربح. Bon، واحد الحمد لله يا ربي، معناها كان الاول ولا الثاني دخلنا للتاريخ الحمد لله. تويكا معناها نركزوا على ال Coupe d'Arabe وان شاء الله ربي معنا ان شاء الله. ان شاء الله باش نمشوا لبعيد ان شاء الله في كاس الكاف. راني نقول معناها كل ماتش وماتشو، بالدرجة بالدرجه، وبال effectif اللي عندنا نجموا معناها نوصلوا لبعيد ان شاء الله. لا والله، bon والله صحيح فما شوية رزن في ال terrain على خاطر بحكم طر واحد. حبينا معناها حتى كي مركنا البوطه حبينا معناها نشدوا اللعب. Bon، لقينا شوية رزن، mais الحمد لله معناها أهم حاجة تخرج رابح. والله صحيح، الحقيقة الحمد لله قبل كل شيء. اليوم ما كانتش résultat معناها كيما حبينا، mais الحاجة الباهيه اليوم معناها باش نتعداو moral نا معناها طالع بالباهي، تسمى معناها عدينا ماتش باهي مش خايب، mais النتيجة معناها ما تبعتش. الحمد لله، توا ما علينا كان نركزوا في الماتشات الجايين وان شاء الله الجاي خير. الحقيقة مع البطولة العربية والكاف، البطولة الحقيقة ماهيش باش تكون سهله، معناها نسق كبير ياسر. لازمنا ناخذ معناها كل partie وحدها نركزوا فيها بالباهي، وما زلت ما عندناش فكرة توا الحقيقة على les équipes معناها ليش نقبلوهم. ان شاء الله نمشيو لغادي معناها نحضر ماتشونا كما يلزم، وان شاء الله ما علينا كان كل ماتش معناها نركزوا فيه باش نروحوا معناها بالنقاط نتاعنا والترشح نتاعنا. والله كما قلت لك، قاعدين ناخذوا معناها كل ماتش وماتشويه، قاعدين نلعبوا معناها على الالقاب الكل موجوده. توا نحاولوا نعطيو كل ماتش كل ما عنا، وكما تشوفوا معناها الناس كل قاعدة تدخل وتعاون، عنا effectif باهيه، وان شاء الله نكملوا على المنوال هذا ان شاء الله. شكرا.